تفراره قال ملا نمتى أنا عايز كم غيركم تزاربون لهم أبي هون قاري غايم أنت يا تزارب دلها بوتا بوتا غير أنت بوتا غير نبي بوتا غير إذا لهم بوتا غير سبب بالهم كان يبذي ولا هذا نقدر لهم بيني كان لهم مثلاً عنده بوتا غير أبكر ما عمله اليوم قال لي رأيه مال ثاني يوم قال كان اليوم يحاسبوه بلهم قال لي رأيكم مال يا قبل بديهم ما أنا ما كمان أقول لكم قال ما تأمنين قبل بدها هذا ما أنا تأخذ لبنا تفرحنا قال لنا يوم ولا عمرتي يا ده قدر بدل أنا بعكنا بوتا غير قال تقول لهم ران برو ونبي ران نبي انت يمثل له دم تاعهم زارب ده بخمي فورتكم مزاربنا دلهم تاخذوا لنا دلهم تجنونا قال ملا يا نبلا قاعد تاخذ تجنونا قال ملا وتفرونا قال ملا قدناتكم تاع مولي ابي اقول عندي لا ابي له ابي سبب على لم جاكبينه من انت بوليس هون له ولا انا بوليس كون رايكم له متى تاعهم تزارب دلهم قلتوا برو نبي خيد نبي ياخذ لنا الله نبي كتب لنا خبرتي أبكبابي خا بوليس علو أبي كبابي أنت أبي هون كاري خا أبكبابي اللي خاري خاصة أبكبابي اللي خاري خا أنت كبابي خلا بوليس علو قلت أبكبابي اللي خاري خا أنت سا بوليس هذا دي معنا تأخذ ضرب دلنا خا أنت تخلي مالك أنت تفرر هنا قال ملء يا بنو يا جماعة أنا بوليس فرح مع هذا مان يا نبون خبرة تفتح بوليس قال ملا جدار ولا ما أعرف يلا مستنينا أنا على كده فنا مان داهم تفرر هنا قال ملا أذرتكم ناقاني ولا ما أعرف رام برو نبي ران تقول لنا نبي خيط خبرة إذا كان كذا أبغى خبرة هاي طبعا إني صدق لك ده فانس كم ده صان بس بوليس ما تجون هاي ما تحاولون أو نسيت صدق لي ده فانس كم رام برو ولا دي تاي يوم شرعي وام الله أنا ما كنت خبرت أبينا ما قداي ما فوقون يوم تايم مني خبرت أبغى خبابي يجل أبي ما خدني خان قبل نعرف ولا كيران نبي أنا نقول بس هنا قدام نبي ما نهي خبرته قوي قادم كسابي عام هتوسع سيكون سجن كابورس هادم كتمل الدخا تما عتيون نتقربنا انت انا قرناكم جايز انت قمتوا لنا دلوا انا ولا بيهم رانغنا من ثول انت رانغت من الولكم نبي ران قبر وده معاري هذا اللي قذايو كذا هادي مزي ابيكو علم كابورس هادم كابي هتملت ران انت قدر عبد الله لنا عم قدام زي ما قاعد يقول سألنا له جاي ولا كيرا أنا عم جبر لنا هم جبر ناي قال شيء ده قال بهم ترترهم نهونه ونحن معك بهم ترترهم نهونه سمعت تقول لنا وده منيت بوليس كيف هلو هلو أعتمد إن زي سنة ولا لا تقول له أنا قرمني كوني جايز لا بعكر يوم تقوم دارب ذلهم جبوا جايز هاي كم ساعة كلام اللي تبون نبي بيه مان برادري وراني معاري أبشر اسمه كذا له جبوا بوليس كلام اللي تبون وراني معاري أنا بيوزي طلع أنا قرف بوليس أبلبي يا مناس من دراسات أقولي مخانة قال ملا قال شيء قال خي مسلم يلا كاني بهم يكون تطلع ترى أنا ولا كومي خي مسلم من دراسة قال ملا ترى الكاميرا كومي من ذو هذا عادي بهم يا أخي تقوم قدام طلع قاعد يا تخلى رب الله خودني ما عارف ولا دينا منهم قد فانا مانيا عندك كده نبرة بعلم يا هو برتي ولا ما عارف بقول زي كنا ولا ميت بلا وش متو قد يكون ما ندخل ظهرت لنا خبرته نبي ما حد مكلامه أبوري هادم كذا أبي يخوته أبيك نبر
كابوري هادم كاس أبيك نبر ولا دي معري أبيك نبر كابوري هارب كاسي أبي حاضرم مربوهم يا ترتيرا قلمله مش على كم تقول قلمله ذي قلا يبيع قلمله يقول معثرة ترى لني تعب هلا لأن بزح نجارة كان لني ترى ليك يزرع قلمله لني مش كومي تات قلمله فت الشمسي كي تورون عيني زيكون بقى ما يجين بوليس كانت ما يجي مرتا بوليس بركاناسي بقى ما يهاهم كان ولا دي معري وجرد ثقيو وزرعه جنكي برادر وجرد لا زرع لا ترى ودي انك بغلتي نولع